السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وردة منتفخة سهلة جدا وبسيطة لتزيين الملابس والمفروشات، لكن جميلة جدا في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تكون جميلة بالنسبة لكم وكمان تنول أعجبكم. فضل ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنستخدم لونين من الخيط ايا كان اللونين اللي انتوا حابينهم، بيكون جزء منهم لون لقلب الزهرة واللون التاني بتكون الوردة نفسها. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. بالنسبة لمقاسات كلافر هتكون 3.75 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة 10 سنتي، وعلى 2 من الأصابع هبتدي ألف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للأمام. الخيط بتاعي ما بيكونش جاي يعني جنب بعضه، بيجي عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وبرجع تاني ألف الخيط الناحية التانية والف ايدي بقى هي الناحية التانية. اتكون عندك حلقتين، بنزل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وأسحب من تحتها الحلقة التانية. هلف ايدي وواحده واحده ابتدي اخرج الخيط من على ايديا. هتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف خيط البدايه بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده. عملت سلسله. السلسله دي بتقوم معايا بدور مشترك، او بتكون عامل مشترك ما بين اتنين. ايه هما الاتنين؟ الدور الاول هي خلاص عملته، شكرا ليها جدا ان هي قفلت لي الدائره السحريه. الدور التاني بتكون ارتفاع الغرزه الاولى لو بشتغل بغرزه ارتفاعها سلسله، او جزء من ارتفاع الغرزه الاولى لو ارتفاعي اكثر من غرزه سلسله. وبالفعل احنا بنشتغل قلب الورده او الزهره بغرزه العمود بلفه، وبيكون ارتفاعها 3 سلاسل. اذا انا محتاجه ان انا اكمل على السلسله دي بقيت عدد ارتفاعي للعمود بلفه، يعني هزود سلسلتين بحيث في النهايه يكون معايا 3 سلاسل. كده 1 2، يبقى كده معايا 3 سلاسل وبعتبرهم اول عمود بلفه موجود معايا. طيب داخل الفراغ بتاعي بشتغل بقى كام عمود بلفه كمان؟ هشتغل كمان 9 غرزة عمود بلفة، وبعتبر ان ده اول عمود، يعني 9 زائد ده العمود اللي اشتغلناه يبقى معانا 10 عمود بلفة. طيب ازاي بشتغل بقى العمود بلفة بشكل طبيعي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، هدخل فراغي بسحب الخيط وهخرج. معانا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى معانا 2 بلف الخيط واخرج منه. يبقى نبتدي نعد، احنا عايزين نوصل ل10. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. في نهاية شغلك، في نهاية السطر، وطبعا في الغرزة الأخيرة هبتدي أرجع حلقتين. ليه يا رندا بتعملي كده؟ علشان خاطر أبتدي أرجع أو أغير اللون الجديد اللي احنا هنبتدي نشتغل بيه. بسيب مسافة من الخيط والف حلقة على الهواء وابتدي اقفل عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة. كده بكون اشتغلت الغرزة الأخيرة وفي نفس الوقت اضفت اللون الجديد. خيط البداية الصغير ببتدي اشده خالص زي ما احنا شايفين، بقفل منتصف الدائرة. كل الخيوط اللي انا مش بشتغل بيها اهي بجيبها معايا، وباجي هنا عند تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، هبتدي ارفع الحلقة الامامية كده واخد الحلقتين التانيين على الابرة، واخد كل الخيوط اللي انا مش بشتغل بيها على الابرة عندي، واخرج بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. يبقى بكده خلصت الغرزة الاخيرة وفي نفس الوقت اضفت اللون الجديد. نبتدي السطر الجديد. كل غرزة من الغرز ال10 هنشتغل فوقيها بنفس الطريقة. انا هنا بما اني هنا طبعا قفلت بمنزلقة، فهعتبر ان دي المنزلقة اللي بشتغلها فوق اول عمود. هرتفع 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين يا بنات، وبعد كده هبتدي اشتغل في نفس الفراغ غرزة كلاستر مكونة من 2 غرزة عمود ب2 لفة. ازاي بشتغلهم؟ 1 2 معايا كده حلقة أساسية ولفتين لفتهم على الإبرة في نفس الفراغ الأول، بدخل أسحب الخيط وأخرج. أنا محتاجة أشتغل العمود ب2 لفة لغاية نصه، يعني آخر حلقة مش هسحبها من على الإبرة.
معايا كده 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين. الحلقة الأساسية والحلقة اللي احنا طبعا الأخيرة من العمود ب2 لفة هسيبها على الإبرة، هلف الخيط كمان مرتين وادخل نفس الفراغ، هسحب الخيط وهخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، والحلقة الأخيرة بسيبها على الإبرة، هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مرة واحدة، هرتفع 3 سلاسل 1 2 3، وفوق الغرزة هي او تالت سلسلة عندي من الارتفاع، بس انا هدخل فوق الغرزة هي يا بنات، واقفل بغرزة منزلقة، يعني بعمل غرزة بيكوت فوق الغرزة ايه اللي هي اللي احنا الكلاستر اللي اشتغلناه. ارتفع تاني 5 سلسلة 1 2 3 4 5، وارجع في نفس الفراغ، هو كل ده انا شغالة في نفس الفراغ الاول، اعمل غرزة منزلقة سليب ستيتش. يبقى كده عملت الورقة الاولى من الزهرة. هرجع بعد كده وكل الخيوط معايا طبعا لغاية ما في النهاية ابتدي اشتغل عليها كمية كويسة من الغرز، وبعد كده ببتدي ايه اقصها. هروح للغرزة التانية بغرزة منزلقة، وطبعا في البداية منزلقة وفي النهاية منزلقة. تاني برجع اكرر 1 2 3 4 5، غرزة كلاستر مكونة من عمودين ب2 لفة في نفس الفراغ كده، 1 بشتغله لغاية نصه، يعني بخرج من حلقتين واخرج من حلقتين والحلقة الأخيرة بسيبها. هو انتي البقرة على الخيط والخيط عمال يشد ايدي. كمان عمود ب2 لفة لغاية اخر حلقة بخليها معايا على الابرة. 3 حلقات بيفضلوا معاكي على الابرة، بتسحبي الخيط وتخرجي منهم هما ال3، بترتفعي 1 2 3، وفي اول سلسلة او فوق الغرزة نفسها الحلقة هي بنات باينة. انا عايزة بس اوريكم ان احنا نقدر نشتغل ايه، دي الحلقة اللي انا بشتغل فيها، لكن كمان تقدري تشتغلي في اخر سلسلة اللي هي كانت اول سلسلة عندك من الاتجاه ده، لو عدتش هتكون الاخير. غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين، وارجع تاني 5 سلسلة 1 2 3 4 5، وفي نفس الفراغ هو بدخل وبشغل غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. ايا كان بقى تفضلوا، انا شايفة طبعا ان فوق الغرزة نفسها المنزلقة هتكون شكلها احلى، فوق السلسلة ما بتكونش باينة قوي يا بنات. تمام، بمشي بمنزلقة لغاية الغرزة اللي وراها، وابتدي تاني اكرر 1 2 3 4 5 في نفس الفراغ غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود ب2 لفة، بلف 1 2 بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، يعني مرتين بس، واخر حلقة بخليها على الابرة. كمان مرة نلف ونسحب من حلقتين، نلف ونسحب من حلقتين، ونخلي الحلقة الأخيرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم، ارتفع 1 2 3، وفوق غرزة الكلاستر نفسها زي ما قلت لكم انا بفضل ان انا اشتغل فوقيها مش على السلسلة، غرزة منزلقة 5 سلسلة 1 2 3 4 5، وفي نفس الفراغ بروح اقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش زي ما احنا شايفين، وامشي بمنزلقة كمان لغاية الفراغ اللي بعده، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية الزهرة. قد ايه الزهرة بتكون جميلة جدا ورقيقة ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. لو حابة ان انت تشبكيها في بعضها، وممكن كمان تدينا نتيجة حلوة جدا لعمل شال مستطيل او كوفية او شال مثلث، هتكون جميلة جدا. هكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للنهاية وارجع لكم نشوف الوردة بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي النهاية زي ما احنا شايفين شكل الزهرة او الوردة بتاعتنا قد ايه جميل. بعد ما خلصت اخر غرزة بيكوت وخدت 5 سلاسل، هنزل بقى ايه فين في نفس الفراغ اشتغل غرزة منزلقة بالشكل ده، وفي النهاية بسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة بسلسلتين، وبشد الخيط وببتدي بعد كده اقصه، بسيب 10 سنتي والضم في ابرة التنظيف، وبعد كده ابتدي انضفه في خلف الشغل عندي. زي ما احنا شايفين قد ايه الزهرة او الوردة بتاعتنا جميلة ومميزة، ونقدر نستخدمها بألوان كتير جدا. تقدري تطرزي بيها مفارش السفرة او الملابس، بلوزة او مفرش، او بتعملي منها شال مستطيل، هتكون حلوة جدا وجميلة. واتمنى يا رب تكون حلوة جدا وجميلة وكمان تنول اعجابكم. فضل ليس امر، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.